سورة التين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون. والتين والزيتون. والتين والزيتون. والتين والزيتون. وطور سينين. وطور سينين. وهذا البلد الأمين. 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 لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. في أحسن تقويم. في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين. بعد بالدين. بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. أليس الله بأحكم الحاكمين. بأحكم الحاكمين. بأحكم الحاكمين. फिर से इस आयत को पढ़ें और ज़ेर को और बारीक करें.